محمد ناداني سيم تحقق جوهر الإنسان. فإليك يا محمد ناداني سيم تحقق جوهر الإنسان. فإليك يا ابن محمد ناداني سيم تحقق جوهر الإنسان. فركبت نحوك دار كل عجيبة من حكمة ومليحة الأوزان. والسوق فيك وإمتي في رغبتي بمجايل الآيات قد قادني. ما منطقون إلا ودون تعقلي. ما عبرة إلا ودون بياني. ما منطق إلا ودون تعقل. ما عبرة إلا ودون بيان. فتصولت نفسي بكل بديعة وبدائع تبقى على الأزمان. ورأيت أنك للرسالة حامل وعلمت أنك بعد سر أماني. هذا نظام في الكتاب مقدس قد كل غيرك عنه بالإتيان. طبقته وفق الزمان وحكمه وعصمته بعناية ودمان. فكأنك الفرقان في إعجازي حقا وفي الإيداح للفرقان.
فكأنما اختلطت بروحك كلها آيات فضلا من الرحمن، وجعلت دنيا العالمين سقطة للجنة العليا بكل معاني. وإليك يا محمد وجعلت دنيا العالمين فقيقة للجنة العليا بكل معاني. هذه لتربية وتلك لراحة، معناهما في الخير والإحسان. وأبيت دين الضعف لا مستكبرا، ورفعت شأن الدين بالإيمان. لولاك ما ظهر لنا أسماؤه رمزا لكل حقيقة وكيان. باء تسير تنقلا وبسيرها، ولدت خطوط مسيد البنيان، مع نقطة التوحيد قبل بعسها، مع بسطة الخط المديد الثاني. تويت بتوراة الكليم ووريت بمكامن الإنجيل للرهبان. وأتى بها 7 المثاني أسهما بحروفها حفظا ل7 مثاني. فغدا بها للناس كل مصالح تعطى بلا عجز ولا إدمان. أمناء نهجك في تعدد سعيم، أمناء هذا العالم الجسماني. فكأنهم في الذكر والأدب الذي في الذكر من ملأ السماء الروحاني. وكأنهم وقت النساة لآلهم ولقومهم بوصيفة السلطان. إلا السراسم يجعلون حقائقا للدين أو يبغون حكم الجاني. فنعم يؤدون الأوامر غفلة ويرون كل الخير في العدوان. إلا رجالا يدعون تقيدا لكن بعهد النفس والشيطان.
أخذوا ولكن لا لخلق طائر وأتوا ولكن لا لقلب حاني إن الحياة تعدهم كسيادة للحمل في معنى من النقصان فهم الأولى يتجولون بطالة ويلتقون محارم الإخوان ويبجلون الأغنياء لغناهم ويحاربون أئمة الرضوان هذا وإني لا أخالف عنصرا هو في الإرادة نشأة الأكوان لا ولا التكريم كنت معارضا حتى أخوض اليوم في ساساني لكنني لو كنت فظا جافيا أهوى المكارم في صفاء جناني ولقد ولدت ولي ردا بولادتي لولادتي في منهج التجاني ولأنني سميت من أمر به فجث الإله فتنبيه سماني شوقي إليه خزانة من فضلي والشوق عن كل الورى أغناني وتصوفي لمقام أهل حسوسه وتوسقي بقواعد الأركان لا خصتي عن موردي تسودني أو لا الجريمة تقتضي خسراني أفنيت أسباب الحياة دراسة وبلوت كل وسائل العرفان وقد انتهى كل لحل واحد من أن أطالبه بكل أمان قطبي أبا العباس يا ابن محمد يا أكرم الأفراد والأعيان مثلي بمثلك نملة قد قاتبت نفس ابن داود بخير لساني فأجب بلطفك لا بعين تهتري إن التهتر عادة السكران فتعلقي بهداك أعجب حكمة يا حكمتي في حالتي ومكاني فلربما قد قلت في عقلي وفي روحي فكيف تجرؤي بأواني هذا معي في وحشتي هذا معي في صحبتي هذا مع الودان
ما ميزتي إن لم يكن في ميزتي ما يستذل بوفري الحدثان والحق أنك قد أتاك مبشرا خير الورى بالختم والكتمان وهما الأساس لما ترى من نعمة عمت بساط الأرض بالفيدان فامدد يدا منها إلي تفضلا واردد بيا والدم بلا حسبان ما بال مثلك بالإباء وقد قدى يزهو بأدنى جودك الثقلان فالدهر دهرك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزان فالدهر دهرك لا تقارب سلطة والفتح فتحك كفتي ميزان كن فتقلبا فيما تساوى تصرفا من عالم الأرواح والأبدان بل وزعا هذه الأجور تكرما بين الرجال وأم بالتجان شيخ تيجان سنه هذا رسول الله يوم رسله متقلدا بالحق والبرهان هذا رسول الله يوم نزوله متقلدا بالحق والبرهان متبسما فرحا بصف ملائك بسطوا إليك أكفهم بتفاني يتلقنون صلاتك العصمى التي ما بعدها للجنس من قربان والحور من بين النوافذ في الحمى متفرجات فيك كالولدان شيخ تيجان سنترنهم وعليك برد قد كساك محمد في الموقفين به وفي الإعلان وبوجهك الصافي بوصف باير أم الكتاب بخطها النوراني يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك متعة الأجفان يا سيدي يا سيدي يا سيدي من لي بمثلك للفؤاد العاني يا سيدي يا سيدي يا سيدي جافاك ربك عن بني الأوتان ثم الصلاة على النبي وآله من ربي في ربي الحنان من شيخ بكاي من ما قال أحمد الاتجاه منسدا فإليك يا ابن محمد ناداني ما قال أحمد الاتجاه منسدا
لبيك يا محمد نادى منصور ثور الخليفة والإمام